وسقف المطالب يرتفع لأول مرة تقريبا. معناها بوضوح هذه المرة الشعب يريد إسقاط النظام. ما الذي يجري الآن في صلب هذه المواجهة التي أصبحت مفتوحة بين النظام وبين عديد المتظاهرين؟ أعتقد سيدي بأن مساحة الاحتجاجات تتسع وأن سقف المطالب يرتفع فقط على شاشة الجزيرة. في سوريا الأمور ليست كذلك. أنا أتمنى عليكم للمرة الألف أن لا تدخلوا في هذا النفق، وأنا في الحقيقة أشفق على الجزيرة في هذه اللحظات، وأنتم تحاولون بشكل أو بآخر أن تستحلبوا. يعني عفوا، هل تشكك في هذه الصور؟ أنا أعود أقول لك، أعد إلى التلفزيون السوري، بالعكس نزل إلى الشارع، نزل إلى شوارع دوما، نزل إلى شوارع اللاذقية، إلى شوارع دير الزور، إلى شوارع الحسكة، أخذ الصور التي خرجت ونادت والناس لها مطالب، نعم، لكن هذه الصور التي تحاولون أن تدفعوا بها بأنف المواطنين السوريين أعتقد أنه يسيء لشاشتكم، ليس للسوريين فقط. وبالتالي أتمنى عليكم بكل موضوعية وحرفية ومهنية، أنتم ما زلتم هذه الصور تدفعون بها لساعات طويلة وعديدة، وبالتالي أنا أتصور بأن المشهد مشغول عليه يا سيدي. ولكن لماذا تريد أن يكون الإعلام السوري والتلفزيون السوري هو المرجعية الوحيدة في نقل الحقيقة؟ لا أعتقد. أنت تقول بأنك التقطت مثل هذه المشاهد من على مواقع على الإنترنت، فهل تعتبرها إذن هي الحقيقة؟ الحقيقة أنا طالما أن هناك دولة ومعترف بها بجامعة الدول العربية وبالأمم المتحدة وتقول وينزل أبناؤها إلى الشوارع ويصورون مشاهد لمتظاهرين، فأعتقد أن هذه هي الحقيقة. أما أن نتلقف من على مواقع على إنترنت ومن خلال صور موبايل لا أعرف المكان ولا أعرف الزمان ويدخل الصوت على المشهد وإلى آخره وتأتي وتقول هذه الحقيقة، أعتقد. طيب جميل، يعني جميل جدا، جميل جدا. يعني يفترض أن تكون هناك وسائل إعلام على عين المكان، لماذا لا يسمح لوسائل الإعلام أن تتواجد في المناطق السورية؟ والله أنا أشكرك أيها الغالي على هذا السؤال وأنا أحترمك جدا. هذا سؤال منطقي وموضوعي وحقيقي وطبيعي، يمكن أن يطرح بغير هذه الصيغة التي تطرحها الآن، بمعنى أن لسان الحال الجزيرة يقول إذا لم تتركونا نصور في الشوارع فنحن سوف نأتي بمواقع من على الإنترنت مركبة مصورة مزيفة ونضعها أمام السوريين. ولكن هو سؤال حقيقي فعلا، يعني عدا الجزيرة، يعني لماذا لا يسمح لوسائل الإعلام أن تصور الحقيقة؟ يعني السؤال بسيط جدا. نعم، أتصور أن هذا السؤال موضوعي. أنا شخصيا لو كنت مسؤولا عن الإعلام في سوريا لمنعت وسائل الإعلام من أن تصور. لماذا يا صديقي؟ لأنني أعتقد أن هذه الوسائل إذا ما دخلت في أنفاق البنية الاجتماعية لبعض المفاصل السورية وأرادت أن تشتغل بحرفية ومهنية كما هي تشتغل، وضعنا أنفسنا في مكان لا يليق لا بالسوريين ولا بمكوناتهم الاجتماعية والمذهبية والدينية. يمكن أن يصبح هناك عبث يا صديقي لا يتحمل الخارطة المذهبية الدينية الاجتماعية للداخل السوري، لا تتحمل إعلاما حرا مفتوحا مثل هذا الإعلام الذي نسوق له من الخارج. يجب أن نحترم توضع هذه المكونات وهذه المذاهب وهذه أيضا التوضعات الاجتماعية السورية. يعني إذا ما فهمت، لو تعطيني ثواني. تفضل. تصور لو أن حرفيا مهنيا نزل إلى شوارع بانياس على سبيل المثال، وحصل هناك هجوم ما بين مكونين على مستوى الداخل البانياسي، يعني داخل هذه المدينة، وحصل هناك تصادم بين مكونين، وأراد بمهنية وحرفية ومصداقية أن يقول بأن مجموعة من العلويين هاجموا مجموعة من السنة. هل تدري أنت أو هل تعلم كيف يمكن أن تصبح سوريا؟ هل تتصور إلى أي مكان يمكن أن تأخذ السوريين بهذه المعلومة الدقيقة الموضوعية الحقيقية الحرفية ذات المصداقية؟ أنت تأخذ البلد بكليته إلى مكان لا يمكن لا أنت ولا أنا نرغب أن تذهب سوريا إليه. يعني أنت بوضوح سيد خالد تشرع منع وسائل الإعلام من العمل مخافة أن تكون هناك منزلقات ربما تؤدي إلى مشاكل طائفية. لاحظ جيدا، أنا لا أشرع، لاحظ، أنا أقول أن هناك لحظة ساخنة، أن هناك لحظة
غير طبيعية. أنا أخاف، أنا خالد العبود، لو في هذه المؤسسة أخاف أن يستغل هذا الجانب، نعم، ويأخذ البلاد، يساهم في أخذ البلاد إلى فتنة وإلى مواجهات مفتوحة يرغبها الخارج، خاصة وأن لدينا معلومات تقول بأن هذا المفصل، هذا المكون، هذه الفكرة مشغول عليها من قبل الخارج. فأنا لن أسمح لوسائل الإعلام، يعني فقط وسائل الإعلام الرسمية هي التي بإمكانها أن تشتغل وتنقل الحقيقة. لاحظ يا صديقي، لاحظ يا صديقي، الأهل هم أهلنا جميعا، المكونات هي مكوناتنا جميعا. لم نسمح حتى لوسائل الإعلام التي يمكن أن تكون إلى جانب النظام. يعني هناك وسائل إعلام محسوبة على النظام في سوريا، على القيادة في سوريا، نحن لن نسمح لها ولم نسمح لها سابقا أن تدخل هذا المدخل. عندما نسمح لها على سبيل المثال سوف نسمح للجزيرة مباشرة. إذا مخافة هذا المزلق، نعم، نحن مرجعنا ومرجعيتنا هو الإعلام السوري فقط. شكرا لك سيد خالد العبود، عضو مجلس